السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم في شركة اوريجينال. يا اخينا رانا في فرع التوصيل كيف. Bon، الحاجة الاولى خوتنا، وفقنا ربي سبحانه عز وجل، رانا درنا لكم فرع تاع التوصيل غير ليكم l'équipe. تما هذا الفرع هذا مختص غير في التوصيل، تما اي حاجة عندها علاقة بالتوصيل راح تكون منا démarrer ان شاء الله حتى 58 ولاية في اي بلاصة من الوطن هكذايا. هذا فرع تاع التوصيل فقط، تما شوف اي حاجة تسحقها promotion ولا اي حاجة في الحانوت راح نبعثوها لك باذن الله في 48 ساعة تكون عندك. حاجة deuxième في الموديل نوري لهم حاجة. Bon l'équipe، وفقنا ربي سبحانه فتحنا site. Bon هذا كما نقولوا version bêta، تسمى التجريبي، هذا ال version التجريبية، هذا كبداية فقط، مازال ما درنا تصاور، مازال ما درنا والو، كيما هذه تروح كيما هذه تروح، شغل هذا كيما نقولوا بدائية فقط. هذا راح يكون site تاعنا، راح يكون ساهل، تدخل تعجبك زعما سلعه، تدخل هكذايا تخرج تشوف الموديل هكذايا، تكتب كيما نقولوا شحال la quantité راك حابها، اللون تخير اللون، تشوف ال prix، راك فاهم كيفاش. ومن بعد تحب تكوموندي، كي تحب تكوموندي هنا دوكا راه يقول لك هنا الرجاء اضافه منتوج كدايا، parce que هذا المنتوج ما كانش ماهوش يكزيستي هنا في ال site. Mais ان شاء الله الا كتب ربي عز وجل هاد الايامات نبداو نحط لكم صح سلعه في ال site هكذايا، تولي تدخل لل site تكوموندي، حنايا نجيو نعيطوا لك غدا من داك نقولوا لكم خاوتنا وقتاش توصلك والسلام عليكم. ما حاجة vraiment سهلة عليك. L'équipe، pour l'instant رانا نشدو les commandes في الواتساب ورانا نشدو في انستغرام وفيسبوك، من داك رانا نشدو les commandes شوية. سما خاوتنا مرحبا بكم، ربي يحفظكم وربي يوفقنا. وهذا كاع على جالكم، على جالكم خاوتنا، والتوفيق تاع ربي سبحانه هو الاولاني، والسلام عليكم. السلام عليكم.